هنعمل النهاردة مع بعض المكرونة بالبشاميل بأحلى طريقة ممكن تعمليها بيها. جربيها. مقادير مظبوطة بالظبط للبشاميل، بحيث ان هو لا يكون تخين ولا يكون خفيف، ويكون مظبوط خالص زي ما انتوا شايفين كده. والطعم حكاية. مش هنستخدم اي جبن ولا جبنة موتزاريلا ولا اي حاجة خالص. هعملها معاكم بأبسط طريقة. اول حاجة هنا معايا طاسة او صينية على النار. احط فيها حوالي معلقتين 3 من الزيت، ومعلقة كده كبيرة من السمنة البلدي، او اي سمنة انتوا تحبوها تدي طعم بس للحمة بتاعتنا. واول ما السمنة بتاعتي تسخن كده هنزل عليها على طول. اول حاجة هنزل بيها هي اللحمة المفرومة. انا بنزل اللحمه الاول زي ما انتم شايفين كده في الصينيه وبشوحها، عشان لو فيها اي دم ولا حاجه ينشف الاول. وبعد كده بضيف البصل. ما بضيفش البصل الاول عشان ما يتحمرش وبعدين يعمل حموضه ويبقى تقيل على المعده، دي حاجه. وعشان كمان اللحمه لو فيها دم ما تنزلش دم على البصل. خلاص كده بعد ما شوحت اللحمه ووصلت للون اللي انتم شايفينه ده، دلوقتي بكون معايا كمان رشه من الفلفل الاسود. بنزل بيها كده رشه بسيطه في الاول عشان تدي ريحه حلوه وانا بشوحها. وبعد كده بقوم بشرب بصلتين كبار، كبار خالص يعني، اكبر بصلتين عندك او 3 بصلات تبشريهم او تضربيهم في الكبة. وهنزل بيهم على اللحمة زي ما انتوا شايفين كده، وهفضل اقلب فيهم عادي. لما تزودوا كمية البصل، اول حاجة هتخلي اللحمة مسكرة، وتاني حاجة هتزود معاكي كمية اللحمة، هتخلي اللحمة الضعف. المهم دلوقتي بقى بعد ما شوحت اللحمة مع البصل زي ما انتوا شايفين، هضيف بقى دلوقتي ملح وفلفل اسود. انا بضيف دول بس عشان ما اغيرش طعم اللحمة. ممكن كمان تحطي بقى اي توابل تانية انت بتحبيها زي توابل اللحمة او جوز الطيب، بس انا عن نفسي بفضل الملح والفلفل الاسود. بعد ما خلاص خلصت اللحمة هركنها على جنب، وابدأ دلوقتي اسلق المكرونة واعمل البشاميل. حطيت للمكرونه حطيت لها ميه بتسخن على جنب. وهنا دلوقتي هعمل معاكم البشاميل. حطيت شويه من الزيت وعليهم معلقتين كبار كده من السمنه. خلاص، عشان بس تدي طعم وريحه حلوه. وهستنى لما السمنه بتاعتي تدوب خالص، وبعد كده هجهز الدقيق. الدقيق انا بحط لكل كيلو من الحليب 3 معالق كبيره هرميه من الدقيق بالشكل ده كده. يعني كيلو الدقيق بياخد معاكي 3 معالق من سوري، كيلو الحليب بياخد معاكي 3 معالق من الدقيق. هنزل بقى بالدقيق بتاعي في الزيت زي ما انتوا شايفين كده. بصوا بقى لو لقيتوا ان الدهان قليل زي ما انا لقيت كده، يعني انا حطيت السمنه والزيت، طلع لقيته ان هو قليل، ولقيت ان الدقيق متكتل كده زي ما انتوا شايفين. فهنا انا زودت شويه من الزيت، يعني انا لما الكاميرا فصلت كده كان في شويه زيت انا حطيتهم. ده اللي خلى الدقيق فك معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، عشان لما اجي احط اللبن ما يكلكعش معايا ويتفرد معايا بسهوله، ما يبقاش فيه حبيبات. هنزل بقى بالحليب زي ما انتوا شايفين كده واحده واحده، وافضل ان انا اقلب فيه بسرعه قبل ما يتكتل، عشان ما يكلكعش معايا ويبقى مش حلو. شايفين؟ خلي بالنا بقى لان هو بيطلع بخار جامد جدا. هفضل اقلب فيه كده باستمرار، وازود الحليب شويه بشويه لحد ما هنوصل للقوام اللي انا هوريه لكم دلوقتي ده. انا عايزه قوام يكون مايل للخفيف اكتر، يعني مش تقيل ومش خفيف. فاهمين ازاي؟ هوريهولكوا دلوقتي. هقلب فيها كتير كده لحد ما يبقاش فيها اي حبيبات خالص. وكمان وهو على النار كده زي ما انتوا شايفين، انا دلوقتي هضيف المكرونه تتسلق جنبي عشان ايه ما نضيعش وقت كتير. حطيت المكرونه واحط عليها. انا حطيت هنا الصينيه الكبيره اللي انتوا شايفينها دي كيس مكرونه وربع كيس صغير يعني ربع كيس من كيس تاني. يبقى انا كده حطيت على الصينيه كيس وربع، عشان ما تبقاش تقيلة وما تبقاش طبقات تخينة يعني من المكرونة. زي ما انتم شايفين كده انا هسيب المكرونة تتسلق، احط لها بس شوية ملح وشوية وشوية زيت عشان ما تبقاش معجنة وملزقة. وخلاص واسيبها تتسلق، وبعد كده نكمل مع بعض المكرون البشاميل سوري. انا هنا كنت طافية على البشاميل علشان ما يتقلش معايا قوي على ما احط المكرونة. دلوقتي انا حطيت الملح وحطيت الفلفل الاسود، وهقلبهم تقريبا مع بعض كده. شايفين هو بدأ يتقل ازاي؟ هو البشاميل لو سبتوه على النار كتير هيتقل، ولو طفيتوا عليه وسبتوه برضو شوية هتلاقوه تقيل معاكم. لو لقيتوه تقيل هتزودوه شوية مية أو شوية لبن أو ممكن شوية شوربة، اللي هو حاجة خفيفة خالص توصلك للقوام اللي انت شفتيه دلوقتي ده.
هنا المكرونة خلاص كانت قربت تستوي، هوريكي دلوقتي ازاي بتعرفي ان هي استوت. بتاخدي واحدة وتقسميها كده، لما توصل للمرحلة دي من السوا خلاص تبقى كده المكرونة بتاعتك استوت. تطفي عليها وخلاص كده تبقى جاهزة معاكي. خلاص، هاخد بقى دلوقتي المكرونة اصفيها وبعد كده نكمل بقية المكرونة مع بعض. خلاص كده شايفين البشاميل لازم اقعد اقلب فيه كده، لانه زي ما قلت لكم لما بيقعد وبيبرد بيتقل شوية. هقلبه كده وبعد كده هاخد منه كبشتين كده ولا ثلاثة، اللي هو افردهم في ارضية الصينية من تحت، عشان تبقى المكرونة كلها زي ما انتوا شفتوها كده سايحة في بعضها، وما تبقاش محمرة من تحت ولا ملسوعة ولا كده. هفرد بقى البشاميل بتاعي بالشكل ده كده، ونبدأ نحط مع بعض طبقات المكرونة. انا هنا برص المكرونه واحده جنب واحده بالشكل ده كده. دايما لما بعمل مكرونه، وخصوصا لو انا مش مستعجله، برصها واحده جنب واحده. ولو ما رصيتهاش دايما براعي ان هي برضو ما تبقاش فيه حبتين مكرونه مثلا فوق بعض، عشان ما تبقاش تخينه وما تبقاش طعمها مش حلو. بتبقى مكتومه كده لما بتبقى المكرونه بتاعتها كتير. برصها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده برضو باخد من بشاميل تاني، وابدا ان انا اضيفه عليها كده، عشان زي ما قلت لكم تفضل سايحه كده ومليانه بشاميل وتبقى مظبوطه. دي كده الصينيه الكبيره من الصواني بتاعه الطقم الالومنيوم، اللي هو المربع ده، المستطيل، اسفه. هاخدها بقى، هاخد البشاميل وافرده بالشكل ده كده، وبعد كده بنزل عليه على طول باللحمه اللي احنا عصجناها. هفرد بقى اللحمه، ما شاء الله زي ما انتم شايفين الكميه كترت ازاي لما حطينا عليها بصل كتير. تحسوا ان هي اكتر من نص كيلو. هو ده انا بحط على الصينيه دي، مع انها صينيه كبيره بحط عليها نص كيلو بس من اللحمه. وده طبعا لان انا بزود البصل فبيديها طعم حلو، وكمان بيزود معايا الكميه. هفردها بقى كويس زي ما انتم شايفين كده، وبعد كده هضيف عليها برضو تاني طبقه من البشاميل بالشكل ده كده، عشان تبقى المكرونه لما احطها فوقها تبقى كمان الطبقه اللي فوق غرقانه بالبشاميل. هرص كمان الطبقة اللي فوق بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، لحد ما نوصل للشكل ده. شايفين انا مش سايبة فراغات، وتبقى معايا كده شوية دول. يعني هي الصينية دي بتاخد بالظبط، بتاخد كيس من المكرونة. بس انا كنت عاملة كيس وربع عشان لو احتجت شوية زيادة كمان. شوية الباقيين دول بقى احط عليهم شوية بشاميل كده، الولاد بيحبوها كده، تبقى بالوايت صوص، ياكلوها كده على ما انا اخلص الصينية بتاعتي. هنزل بقى بكل البشاميل اللي معايا زي ما انتوا شايفين كده. انا عايزاها غرقانه بالبشاميل، يعني الاتنين كيلو من الحليب بيخلوا الصينيه فيها بشاميل كتير. لو انتوا بتحبوش البشاميل كتير قللوا كميه الحليب، وقللوا كميه الدقيق شويه عشان تطلعوا بالطريقه اللي انتوا عايزينها. بس انا بحب البشاميل بتاعها كتير، فبحط على الصينيه دي اللترين من الحليب مع الدقيق اللي انا قلت لكم عليه. هنا بقى نيجي للمرحله الاخيره ومرحله الوش. انا عايزه اقول لكم ان انا ما بستخدمش خالص الوش بتاعها جبنه موتزاريلا عشان توصل للون اللي انتوا شفتوه ده. ده كده وش لبن كان عندي زي ما انتوا شايفين. انا بهرسه كده مع بعضه مع معلقتين لبن، وبعد كده ببدأ ان انا احطه عليه بالشكل ده كده. بيخلي المكرونة طالعة شكلها تحفة جدا كأن حط عليها جبنة. وكمان بيديها طعم دسامة كده وبيخليها طعمها كأنها كلها معمولة من القشطة مثلا. بمسكها بقى كلها كده، احط عليها القشطة، وبعد كده بدخلها الفرن على الرف اللي في النص. بتاخد تقريبا حوالي ساعة إلا ربع لساعة على حسب الفرن بتاعك. أول ما بقى خلاص بتغلي بفتح عليها الشواية. هي كده كده كل حاجة فيها مستوية، اللحمة والمكرونة والبشاميل وكل حاجة. أول ما بتستوي بقوم فاتحة عليها الشواية. لما تلاقوها بدأت تغلي من الجنب كده، تقوموا بعد ساعة إلا ربع ولا حاجة تقوموا فاتحين عليها الشواية توصل للشكل اللي انتوا شايفينه ده. هبدأ بقى دلوقتي أقطعها. أنا هنا زي ما انتوا شايفين كده ما سبتهاش تبرد، لأن احنا بنحب ناكلها سخنة وبنحبها تكون سايحة. جربوها ان شاء الله بالطريقة دي، وانا متأكدة ان شاء الله ان هي هتعجبكم. طلع بقى قطع مع بعض كده واوريكم من جوه عاملة ازاي. شايفين؟ تحفة جدا، حلوة قوي قوي. عايز اقول لكم كمان ان هي حتى لما بتبرد ما بتبقاش متكتلة كده في بعضها وماسكة، لا بتبقى برضو سايحة وجميلة. ده كده الشكل النهائي بتاعها. اتمنى ان شاء الله ان انتوا تجربوها وتعجبكم. يا ريت بقى لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وشير كتير خالص. سيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم.